اوف ربي، ما تاخذهم وتخلصهم مني سرعة وقلب ذول الفنادس. يا يابا يا ابويا، يا ستار يا رب، ايش بيك؟ اليوم مصيبة، انا اعرفها اليوم سالفة راح تصير. يبا سعدنا نايم من الظهر، ما يقول يجونا خطار، ديرة خفت بصخامه وصخامه، نايم بغرفتها مشوشي، المن مشوشي، من ديرة بقصته وبقصتها كوني يسمعون. دعوا فيهم نايمين، دعوا فيهم، عوفهم نايمين، ولك حتى اتصلت وياهم. اوف ربي، ما حد وياي بالبيت، كلها ضدي. الله اكبر. حتى هاي السما ضدي. الله اكبر. حتى هاي الكوشة ضدي. تشوف هاي الورده؟ اي شوف. هم ضدي. عدي لي اياها من الكوشة. انت تحسسني يمه وانا لا، انت اللقاء مالتك حلو. غير يصير عنده احساس وينزل، غير يتحرك ضميره ويسمع وينزل. اوف ربه، ما تاخذهم وتخلي صاروخ بغرفتك. تأبرريني على هاي السبحة، حتى فصوص عيني سبحتيهن. هلا ابوي، قم يمك، يلا يم امك. شوف شنو دليل. انت لا تتدخل بابني، ما عليك بابني، هو يجي بوحد. تأبرريني شلون سبحه؟ ام ربنا بلابس الهرم. ويلي يابا ويلي لابس الهرم، ولك 35 سنة لازق بالدشداشه. صح. والله يما اذا راسي نزحها لازم انقع يومي، انقع يومي بالماي، يلا مخشبه. انت شايف لك دشداشه تخشب بجسم؟ لا والله ما خشبه بجسمه من كثر الوسخ والعفن، حتى دايها ولابس الهرم. لا تصيحين. نايمن حبيبي. يا روح انت، تأبرريني تأبرريني وتبصصيني. مسبحته مسبحته، خبع النظافة نزلت عليك شنبق. كان ما سبحتيني. سبحك، ولك انت كل 4 سنوات تسبح مثل كاس العالم. اي اي يرفع الصابونه. يرفع الصابونه، لو يلبسونه ليفه من قد ما وسخ. طبعا العدم مثل من جاي يسبح ابويا ما يسبح المن سابح. يفتر علي بربه ابو يجو وياه مرته العوبه. ابو يجو يفتر علي بربه شديها وياه مرته العوبه. ابو يجو والوحدة نايم للظهر. ابو يجو ما يقعدك ويستقر. ابو يجو يقول الله ياخذ روحه. ابو يجو يقول الله ياخذ روحه. ابو يجو يخلصني من جروحه. ابو يجو ما يقعدك. شديد شديد ربي ولك حرقت القلب، والله يحرق قلبك. شو تخلص مني يا ربي؟ كل يوم دراما. اي شو تسوي؟ صرعتنا والله. مسلسل عندها. احكي لي ايش عندك نايم من الظهر ويا شو خصك انت؟ شو خصك؟ انت ليش تدخليني بسلبحه؟ عليا عليا ما اعرفها هو. الدقني انت تدقيت؟ انا الشقق فويد الشقق. شوف ابويا كنت وياها بالسبعه كنت امد الفراش ويا امك نقره وش لابس؟ بس توني وتبكي. انت صارت مو زينة امي، صارت مو زينة. انت اسكت. انت لا تدخلين بابني، ابني لا تصيحين علي، بنت انا بضيع على ابني، لا تصيحين. لا فيش خشم المزهريه، لا تصيحين. اصلا البارحة احنا سهرانين على فيلم بروسلي، حتى شنو هو؟ قالت تبصصيني، قالت تشبه ام نجيب. صحيح كثير والله. انا بروسلي يشبه امك. يا عيب والله، وانت مطرق الصبح كلك ويا الله يصحي، والله انت جاب لك وانت يصحي الكوي. حبيبي يلا خلينا نكسر السفرة والله زعلان. وي هي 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 وين الكسرين؟ لا تصيحيني خوفتيني. ان شاء الله الله يكسر اسماخك، شو تكسرين السفرة؟ وين رايحة تكسرين؟ يعني نتريق نتريق. ماكو. شنو ماكو؟ ريقنا هي. راح تجيب لهم 500 بيض وجهي. اي قوم نجيب. اقعد يموتون جوع، لا تصير خير، لا تصير خير. راح تجيب لهم مشويات وجهي. غير يقعد بوراك ولك اقعد. ما تجي. ماكو كسر سفرة يمه، اسمعي. عودة بروح، انا الدق بتموت. والله موتتني موتتني. اسمعي. تقعدين الساعة 8 الصبح. اولا. ويطقت البريد. ثانيا. شنو مدرس ماكو. على راحتك حبيستي. تأبرريني معليش. ما هو انت لا تخرب قواعد البيت، لا تخرب قوانينها. لا بعد لا تصيحين عليها. انا هنا بالبيت وهي الكل بالكل، افتهمتي؟ تأبرريني حبيبتي، امشي خلينا نكسر السفرة. وانت كأنك هندي. انت يكسر السفرة من كون الله يكسر دماغك ودماغك يا لقم. امين. سمعت تسوي السفرة يريد يصعد علي بالبيت ولك بعد ما كنت انا الكل. يلا تحمل. شو تسوي؟ شو تسوي؟ ولك تتحمل، ولك تتحمل يمه، تتحمل ربي. كون الله ياخذكم ان شاء الله. عساكم ان شاء الله.